انت تعرف ان انت ممكن تكون على بعد خطوة واحدة بس من النجاح وانت مش عارف؟ في درجة حرارة معينة التلج لو وصل لها بيبدأ يسيح ويتحول لفورم من تلج لمية. درجة الحرارة دي هي 32 فahrenheit، يعني تقريبا 0 سلسيوس. يعني معنى الكلام ده ان لو درجة الحرارة 31 هيفضل التلج زي ما هو ومش هيتحول لمية. درجة حرارة واحدة بس هي اللي بتعمل الفرق. يعني انت ممكن تكون شغال بقالك فترة على حاجة وماشي وعمال تحاول ومش شايف اي نتيجة، بس ده مش معناه انك بعيد. انت ممكن تكون اقرب للنجاح مما تتخيل. مثلا لو خدنا اكزامبل توماس اديسون اللي اخترع المصباح الكهربائي، حاول كام مرة وفشل؟ الاف المرات، والمحاولة الاخيرة هي اللي نجحت. طيب لو كان كويت واعتزل وقرر انه ما يكملش وما يعملش المحاولة الاخيرة دي، كان هيبقى ايه الوضع دلوقتي؟ تخيل معايا كده لو جبت صخرة وفضلت تضرب فيها كل يوم بشاكوش، عمال تضرب فيها عمال تضرب فيها، هتيجي مرة واحدة هتضربها ضربة واحدة هتتكسر. مش عشان الضربة دي هي الأقوى، لكن بسبب كل الضربات اللي فاتت اللي قبلها اللي انت كنت عمال تضربها. يمكن انت دلوقتي في المرحلة اللي مفيش فيها نتيجة، بس ده مش معناه ان مفيش تقدم. ده مش معناه ان محاولاتك اللي فاتت دي كلها راحت، وده مش معناه ان انت مش قريب من النجاح. بس خلي بالك من حاجة مهمة جدا. لازم يكون معاك منتور قبل ما تبقى داخل في اي مشروع او قبل ما تبقى داخل في اي حاجة to guide you ويقول لك ان انت ماشي في الطريق السليم. بس مش اي حد، لازم يكون شخص عنده خبرة في المجال اللي انت عايز تدخل فيه. وانس ان انت عرفت ان انت ماشي صح، افضل كمل وما توقفش، عشان ممكن تكون على بعد خطوة واحدة بس من النجاح. بعد اللي انا قلته لك ده كله، هتكويت ومش هتكمل، ولا هتفضل مكمل وصابر وعمال تحاول لحد ما تضرب الضربة الأخرانية اللي تكسر الصخرة؟